ثم قال الله سبحانه: الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. الذين صدقوا بالله ورسوله وعملوا الأعمال الصالحات لهم فرح وقرة عين وحال طيبة ومرجع حسن إلى جنة الله ورضوانه. الذين آمنوا وعملوا الصالحات مبتدأ خبره الجملة الدعائية. قوله تعالى: طوبى لهم وحسن مآب، أو خبر مبتدأ محذوف، أي هم الذين آمنوا وعملوا الصالحات، ونصب على المدح، أي أعني الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وعملوا الصالحات أي وعملوا الأعمال الصالحات، ففيه حذف الموصوف اعتناء بالصفة. وقوله جل وعلا: كذلك أرسلناك، أي كما أرسلنا المرسلين قبلك أرسلناك أيها الرسول في أمة قد مضت من قبلها أمم المرسلين، لتتلو على هذه الأمة القرآن المنزل عليك، وحال قومك الجحود بوحدانية الرحمن. قل لهم أيها الرسول: الرحمن الذي لم تتخذوه إلها واحدا هو ربي وحده لا معبود بحق سواه، عليه اعتمدت ووثقت وإليه مرجعي وإنابتي. كذلك أي مثل ذلك الإرسال العظيم الشأن المصحوب بهذه المعجزة الباهرة، أي القرآن الكريم، أرسلناك في أمة قد خلت، أي مضت، وفيه تأكيد المضي، أي ذهبت إلى الخلاء. من قبلها أمم أي كثيرة، وقد أرسل إليهم رسل كثيرون، لتتلو أي لتقرأ عليهم الذي أوحينا إليك من الكتاب العظيم الشأن، وتهديهم إلى الحق رحمة لهم. وتقديم المجرور كلمة عليهم أي على المنصوب الذي أوحينا إليك، من قبيل الإبهام ثم البيان، كما في قوله تعالى: ووضعنا عنك وزرك. فلم يقل سبحانه وتعالى: ووضعنا وزرك عنك. وفيه ما لا يخفى من ترقب النفس إلى ما سيرد، وحسن قبولها له عند وروده عليها. وهم أي والحال أنهم أي الكفرة يكفرون بالرحمن البليغ الرحمة الذي وسعت رحمته كل شيء وأحاطت به. وفيه وضع المظهر موضع الضمير زيادة في التوبيخ لهم،
فلم يقل سبحانه وتعالى وهم يكفرون به، ولكن قال وهم يكفرون بالرحمن زيادة في التوبيخ لهم. قل هو ربي أي الرحمن الذي كفرتم به وأنكرتم معرفته، ربي أي خالقي ومبلغي إلى مراتب الكمال، لا إله إلا هو أي لا مستحق للعبادة سواه. وفيه تنبيه على أن استحقاق العبادة منوط بالربوبية. عليه توكلت في جميع أموري لا سيما في النصرة عليكم لا على أحد سواه، وإليه خاصة متاب أي توبتي، كقوله تعالى واستغفر لذنبك. أمر عليه السلام بذلك إبانة لفضل التوبة ومقدارها عند الله تعالى، وأنها صفة الأنبياء، وبعثا للكفرة على الرجوع عما هم عليه بأبلغ وجه وألطفه. وقد فسر المتاب بمطلق الرجوع، فقيل مرجعي ومرجعكم فيحكم بيني وبينكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.